كيف ما كتشوف الانتدابات اللي تيدير الناصري، انتدابات اللي ماشي في مستوى بالنسبه لفريق الوداد البيضاوي، لان فريق الوداد البيضاوي حنا متعودين عليه كيلعب على الالقاب بزاف، بحال العام الجاي خصنا البطوله، خصنا العصبه، خصنا اي مشاركه غيشاركوا فيها خصنا نديوها. بالنسبه لفريق الوداد البيضاوي راه فريق كبير، بالنسبه للانتدابات اللي يلاه الناس كومه اللي حنا قابلين عليه، اما بالنسبه لي زيليمون الاخرين ماشي شي انتدابات في مستوى ديال الوداد صراحه. اما بالنسبه للنصيري راه مبقاش خدام معنا، الخدمه اللي كان خدام معنا صراحه راه بان لينا ولا خدام صالحو صراحه. ما انتدابات ما والو، جاب لك جوج لعابه، واحد اللي كتسمع به مزيان هو داك لافي. صراحه انا كيخربق وشي في حالو، شي في حالو، يبعد منا خويا انا تيساع. صراحه انا ما متبعش الزمام راه وداز فاز فرق، كنشوف فرق مزيانين، ما الزمام راه بين النيفوعيان والله، اصلا ما بطوله كامله النيفوعيان. اش نقول لك اخويا، 11 لعاب جابهم في انتقالات الشتويه، ما 11 لعاب عباد الله ما فهمنا والو اقسم بالله، وتا واحد ما كيحمر له وجه 11. صراحه والله تا يمشي في حال انتدابات اخويا تاع الناصري، ما انتدابات ما والو اخويا، حنا بغينا شي لعابه في النيفو شويه، يكون نيفو طالع. بحال اخويا عندك لعاب ضايعين، عندنا لعابه ضايعين، جايب لينا سميتو تاع الكعبي، الكعبي ناقص اخويا، ما عاطي حتى حاجه الكعبي، ما عاطيش العين والو، ما كي كبر صافي. وجايب لينا اخويا ديك اللحيه باش غينفعنا هاد اللحيه، هاد المؤمن ولا ما عرفت سميتو اخويا، انا ما فهمت والو من هاد الناصيري. الانتدابات ديال العام ديال السنين اللي دازت ماشي مزيانه، ولكن هاد العام كاين انتدابات مزيانين اللي شفت عندك. هاد الانتدابات اللي دايره دابا مزيانين، انا بالنسبه لي انا مزيانين هاد الانتدابات اللي دار دابا، الانتدابات اللي كاين الدراري كلهم اللي كاينين مزيانين، بالتجربه هذاك الكعبي التجربه، لعاب التجربه، هاد الدري اللي جابوا كاع دابا ديال ديك الليبي مزيان، فرجنا في الماتشات ديالو، شفنا الماتشات ديالو مزيان مع المنتخب ديال الزمامره، اللي باقي ما عندناش حتى فريق الزمامره، ماشي الوداد، يقدر يعطي يقدر ما يعطيش، يقدر ما يعطيش، حيت نادي الوداد البيضاوي ماشي بحال دوك ديال الزمامره ولا بحال التماره ولا فريق الوداد البيضاوي والرجاء البيضاوي، خص يكون لعيب يكون بمستوى كبير، غادي يعطي الفريق.